رح نمسك العمارة بإيد من حديد. أجمل نساء الأرض. خاتون. لأول مرة قصة تجمع عيون الخاتون ابنة حارات الشام القديمة بابن الحاكمية الفرنسية. أنا هلأ بلشت قصة ثأر، مش رح انسحب ايام، مش رح انسحب. انشقاق، هو اللي بعطنيها على الغوطة تمشطها يقطع عليها، وخيانة. من هون لثلاث ايام رح يشوفوا شيء مني ما بيعجبهم بنوب. إذا بدك تعمل بالقصة دم، أنت بتعرف إنه ما بتخلص غير الدم. قصة حب طاهرة ملطخة بدماء وحقد الانتداب الفرنسي وشجاعة وقوة الثوار. الدرب اللي ماشيين فيه بده رجال ما بيهابوا الموت، واللي بيهاب الموت ما له مطرح بيناتنا. أضخم عمل درامي. الفرنساوي ما بدنا نقاشة بنوب. بين لبنان وسوريا. رح اسحقه مثل الكلب. ضابط فرنساوي بيمسح فيني الأراضي. ولك خاتون.